Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. سلام تعبنا والله دحان رويلكم دحان حديركم أملا علم لكم سمعتنا سلام مع أخاتكم يقول أزي مايكروفون ميديا أيون مايكروفون ميديا حدش زغونكم قعامن قعد احنا مزاحهم الناولنا ناي كل شيء حمد مزدي نايز بيت سونا أكالكم إنكم قد قدسلو سبسكرايب زي قوركم سبسكرايب قبرو لايكن شيرن نجيركم جمروا ونبه خبري إن حدكم باركس أزي قابلنا سمعتي أقدمه هذه أبدأ خوين سل ريكاردز قورو زلخو من أولاد ناي دمسيت صريت زي كله يخل نزي كعمة يقرتا حتى كوميديا المجمرية جن هذا زبز حنا أب تجراي كم زي المسألة فتنا مخ عم بعلن وعلو بتاريخ تجراي تريو أي فلتن بزوج نجري كايد الأيو أو عد جرات أم غلون سبق نجرات خب حال زخل معبالتات يريلو حق مخبار تجمير له خبدي سواون هزي دويلهم زنجرونا أدلو خبدي سبب هزي نواخاتكم دوم ريكارد مجبر مسجمركو يجي تدويل اللي نيرو أديس أبا حيال زخانة ناي تجارو مجفف أبي بتكريستيانو صومي يوم تفلتوا أو صوم صيامهم وعيدهم انتوا أنتلو برزانيهم كل نجار نارأيو موبايلو من نهدون نارأيو من مسئلة حدا نجار ويناه وهات ويكعمنا دكتور دبرزيان قدام لزلوا فوتوغراف بروفايل اندهر اللي هو بساتهم يسرو خمزلو بحدا كلتا خوينا متخدت اللو ويكا كلتن لعل خوينا متخدت اللو وانتبتن يلوم بدولا تزيكونا عم ببزحات يأسر خمزلو أو كل ملؤ الدسابة أيو زنقرنا زلو أو ملؤ الدسابة كمزي يقبر كمزلو بزلع على غند تقانا فابيرو جيتاشو ردا أبا الدسابة قنيو كل نجر زقبرون ساعت أبا الدسابة خقبر زلو تبا الدسابة زلوون كله زقبر زلو زكهاتلو أو زلو باندات هات التقارئيم أبا مقا تقراي زقبر انتهي كيف قبر كم زلو نعود تقراي كيدو زغلين عبال عليكا بزوح شقر بزوح مكرا أب هزبنا نمبسح مخانو إنا نقرنا كون كننا أنا سمعته هزقون يدول لنا إذا خبي بوتو يدول إذا لنا تخطط لنا وحاتهم كنا مسينا كاوزين العلي من نقر زت حساس بنا نقر يلن أب تقراي زلو عم حس ربي لنا وحاتكم كم سوئية تنيا الدسابة زلوهم كنمي محلافي نافتنا تقراي قدم محلافي عبد السبب زلهم كلهم تجارو تسمعنا بتعم بزح حتى تجارو مناسيات كم زلهم نفلتينا عبيتهم اللهم يخم جن عبيتي أو تطنقهم سلنو رؤي مناسيد زلهم كلهم زي يدلي كأسركم زغل أي تقدم زبحالنا يا ولدنا الزرار بالله أي تقدم كي تأسروا كأسركم يوم من نجر تشوفونكم يتحقون جن زل نبرتكم حافتكم كل سعركم غيركم زترقمكم وأمسوه فتحكم من النول كزرفكم يوم حدا إذا جنزب مهاب تجمبركم كعامة حدا بوليس يصدقكم كأوق عن كالي بوليس يصدق جزء أسركم نمتاي جنزب كم زلكم سلسل فولتو مالتي ودياو من مخانكم جنزبكم من أبين أيبانكم مخانو زين تحرر رجاجسهم نأسر نفتح نأسر نفتح كل أنت جنزبكم كوسدكم يوم سلزي زي مخرجكم كتواصلوا زجبأكم دجار انتلقوا وانتنقلكم نوين تكون كوينكم تجرين يعمل تزارعكم كيدو كتوصوا عم زي تجددوا انتخونكم أبجزهم كنوا أبجزهم تقميتكم كف بالو بقى يحلف أجرجر فتيرة من ساعتهم بزح نجار كفر رح يمزد اللو جيتاتشو سلست تجزت تزاري وايت مالي شحن حمش تميتن زأكل هزبي أو نو حدا مليون حدا نتو حمش مليون زأكل هزبي أهم أخل عد تبروت اللو يميليو زين تعيز نجرنا ذلو هنا أسرو مين عايز بتزلو كلم هزون جميرم بويم هزون كجورو وجميرا مدلو نمنتاي عب تجراي زلو نجر نخرره ناسات أمس لزخيد زلو خاب إيدم يملت سلزلو جيتاتشو ردا زي خون عبي قيح مسمري تشاغرت مالي زي ملكتو نسوب حدا قوام زخون بريزيدنت يكونن بحزب استمرس يكونن يتوب تجراي زلو سراويت كعامة كاو كله نلعلي منم مس جزياو من محدار زرخبو نجر يلن مس جزياو من محدار يكون نتعيشوه السراويتي هزبي عدي أبوي يقتل الله يحرد الله إلو سلذا أمنة زوزة تعاد يغضق على سدل إيو نسو تأكمتو لون تلو جيتاتشو تأكمتو لون تلو دبرسين تأكمتو لون تلو زئكب ويتبتن انتو زبتن ويكعم كأجد زخيل ولا حد نجرم يلن حقوشتي زي مدبنيا سراويت انتخون تلو إيو كم زبهال زي هزباو سراويت إيو تعاتيقو هزو زكالا خلزلو تعاتيقو مبتو خبر زوز أيو زتخواش أيو زهالق أيو
زي النابلكو انت أيوم بأرت جميرو زنيهن تلكمني أب عد جرات هذه تسرع خاصة خلوا حاسيبهم زنورو نجيتاتشو أيكون اللومن توم كنتيبا بحجاوز تمرزو بقانسل تماريزهم تشيمهم زنبرو مسرحهم جميرهم اللو تري وزن لهم تم بانديرا حيزهم زنيهو توناي خنتيبا مقالة خنتيبا عد جرات مالته أيو زسرح اللو تأيو نس هزبنا عللت ببانديرا تعجبو نام ربو تأتيلو حجم خبار تجمير لكم يا سماعتي نكاب حدا بوتا تأكيب كا أب عد جرات أجرجر المفتار كبدي سوا يقرر خام مغلي يقرر خاب اللامات أي يقرر تأكيب كا تيت النبل كازخيدو قريو كلا تتغير يهزي أبا يبطو كاب داغا حامس كحالفو يقول داغا حامس ون انت بصيحم يو حدا زي وللي كالاي نجر كعامت هزب مرير ويو جيتاچو ردا خمس ولكم كيه عبي مسمري تشاغيو جنرالاتنا اتوم نامن لهم حدا اللون عندهم نسو أديس أبابا خيدو مسنا أبي أحمد شرسنا تفالي 4-5 معلتي أو قنيو أبشراتا نفيلتن النحدر أب غازلايت النحدر كلنا نقدر زغورو ذو الحاتياتون قلملون هذه ونتن مزدرا خنوصو دم زبلنا غزي يبصيو ينوصو نمنتاي وردت هي زي الناس احنا نقدر سلازي خون ودفيتو ولا احنا انت زي بلناون دقناون الناس حلو نجار كخون سلازي خل نمنتاي نستا تجاجي السوق زي مبلا زبل نجار سلازي خون ينبر نايجي تاچو قد كنوص أخن زرقو فوقنا دحرد لا يخوينو قنتو يفلت يقعمه انتاي كم زلو أبي أحمد انتاي قريسو أغميت اللو خم زلو فقوان دي لقعمه نام ميدياتات كم زلو أخوي فولتويو إناتنا يعد قرات تخنتيبا جنبي رد سرحو تعمي زي صبغيو يزو الدسيل ويزو عد قرات ريو لخم بانديرو حيزو علل نابلا ناب بيرواتيو كله نفتكا حدا بوتا نو حدا بوتا نعبي زنقسقس منسي ولا حدا ون يلن حدا زيو اب مقالة عمل تايدا حد شو نجر انهم مقالة تيلكم سمعتي افتو بدوبو جيكا بايربورت الله بنقا معروفو نفرت مقالة خبابتات كلا تغيرو لهزي ناي صطت حلافي اندوم بتزلع على قنوت النجيتاچو ردخ عام زمچا زغورو للو فسها مانجسيو نفسها مانجس تادسو وردن اب مقاله خبابي بملؤ كلا تغيرلو نمنتاي حارستت ገንዘብ ከፊልካ ዘይ ምልከቶም ዘይ ፈልጥዎ ስዋስቲኻ ድራፍት ስቲኻ ገንዘብ ሂብካ መሬት ክንወኩም ኢኻ ኢልካ በአውቶቡሳት ጽዒንካ ብሌይቲ ናብ መቀለም ጽኢኻ አግርግር ክፍጠር ተሓሲቡ ዝነበረ ተዓጽዩ እዚ ሕረር ድብን ዝበሉ ብሎን ነው ጌታቸው ረዳ ምናልባት ሐዲሙን አዲስ አበባ ኸይዱ ኾውን ይኽእል እርግጠኛ አይና መቀለ ይሐደር ተን ወረቀቱን ጽሒፉ በቲን ወንዝ እንዲሁ ወዲያው በሓደ ግዜ ይጎብሮ ካኡ ዳሓረ እንታይ ዝገብር ተልዒሉን አዲስ አበባ ይዝኸይድ ንጉሆ ናብ መቀለ ይመጽእ ኣብ መቀለ ቪዲዮ ሚዲያ ናይ ትግራይ ያው ድምጽ ወያነ ቴሌቪዥን ትግራይ ይጽውዕ ክዛረቦ ዝደልዮ እንተልዩ ወይ ከዓ መጽሒፉ ክገድፎ ዝደለኻ ዓመኡ ጽሒፉ ይገድፎ ፎቶግራፉ ገለመለ ይስእልዎ ካኡ ወዲያው ተልዒሉን አዲስ አበባ ዝኸይድ ወዲያው አዲስ አበባ ይኸይድ ካኡ ምሸት ከዓመ ብቴሌቪዥን ይረአ ማለት እዩ خم حدش ዝተቀረጸ خم حدش لايف ዝካየድ ዘሎ እና ኣብ መቀለ ተረጋጋኢ ነገር እዩ ዘሎ ኣይትቸከሩ ኣይትሕሰቡ እዮም ዝብልና ዘለው ምሕሳብ ዝቀረ ኮይኑ ተኡ ዝኒሄ ህዝቢ ናብ እዩ ዘምራሕለቱ ነገር ዝብል ግን ህዚ ኩሉ ነገር ፈሽልዎም ትዕግርግር ጌርካ ናዕቢ ፈጢርካ ካብ በየቦቱ ተኸፊልዎም ዝንቀሳቀሱ መናእሰያት ኣድማ ዝገብሩ ኩሉ ነገር ዘዕነው ተዳርዮም ዝነበሩ ዘይወጹሉ ዘይኣትውሉ ነገር ተፈጢሩ እዩ ፖሊስ መቀለ من غيرو እዩ ናይ ጸጥታ ሓላፊ ንፍሳሃ ማንጁስ ከላታት ተሰርሕ ዘሎ እናወሉ ይብለለው ህዝቢ ከምዚ ዘሎ ናተኻታተልና ኩሉ ነገር ህዝብና ከዓም ንኸሰምዖ ህዝቢ ቡቲን ብዕራይ ወለድና ተባሃለ ዝናፈስ ወራታት እውን ስለ ዘሎ ትክክለኛ ዝተጻራየ ሓቂ ይምረርም ይጣዓምን ሓቂ እዩ በቃ ተዘሎ ክነምጽልኩም ኢና እናተኻታተልና ናባኻትኩም ክነምጽኢና ህዝብና ንኸሰምዖ ግን ንስኻትኩም ከም ትኹሉ ሻዕ ነዘኻኽረኩም ሰማዕትና ላይክ ጌርኩም ውጹ ሕፅር እናበልኩ ከምዚ ብግዚኡ ይድውልለይ እዮም ዘለው ካብ ዓዲግራት ተደዊልለይ ነይሩ ካብ ሽረ ተደዊልለይ ነይሩ ኣብ ሽረ ከባቢ ስሒቆም ትማሊ ንጀነራል ምግበይ ተልዒልኩም ኢኹም ተብኢሎምዚ ኣበይ ኣለኽ ዘይበልዋ ሰውዚ እንኹ ትብል ኢሎምኒ ጌታቸውስ መን ኮይኑ እዩ ኣበይ ኮይኑ እዩ እንታይ ሒዙ እንታይ ጨቢጡ እንታይ ኮን እናገበረ እዩ
እዚ መግለፂ ኣጽሒፍዎ እንታይ ከግቢርዎ ኢሎምና ምንም ነገር ክሳይ ብዙሕ ዝጨንቕ ነገር የለን እዚ እንትብል ተለኹ ግን ኣብ ወፃእ ዘሎ ማሕበረሰብና ይኽባታተን ይገብርዎ ኣለዉ ብጣዕሚ ብዙሕ ጭንቅን መከራን እዩ ዘሎ ጀነራል ጻድቃን ጽሒፍዎ ለጢፍዎ ዘሎንካ ኣብ ኣፍሪካን ሪፖርት ዝበሃል መጽሔት ጽሒፍዎ ዘሎ ብጣዕሚ ዘገርም ዘስደምም እዩ እቲ ርእስቲ ጽቡቕ የምስል ግን ኣብ ውሽጡ ዝዛረቦ ግን ኮነ ኢልካ ውድብ ህወሓትን ምፍራስ ትግራይ ንምብትታን ከም ዝተለዓለ ጀነራል ጻድቃን ወይ ሓጢያት ዘርኢ እዩ ኣውፅኡ ዘሎ ነገረኩም የፍቲ ዝሓለፈ ቪድዮ ውድብ ህወሓት እንታይ ኢልዎ መጀመርያ ምስ ኢሳያስ ናይ ኤርትራ ሰራዊት ኮይኑ ንዓብይ ኣሕመድ ክወርድ እዩ ዝደሊ ብድሕሪኡ ከዓመ ንኢሳያስ ወይ ከዓ ንኤርትራ ክድምስስ እዩ ዝደሊ ውድብ ህወሓት እንግዲህ እንታይ ዝገብር ዘሎ ምስ ክልቲኦም የጻልኡ እዩ ዘሎ ኩልትኹም ከይተቐበልዎ እዩ ዝብል ዘሎና ጻድቃን ማለት እውነት ንምዝራብ ስሙስ ንተግባሩ ዘይመስል እዮም ሂቦምዎ ዘለው እዚ እናልኩ ግን ናተኸታተልና ክንምፀልኩም ኢና ንህዝብ እዚ ኣህለና ክሻዕ ዝቕፅል ግዜ ሰላም ተሓንዋዕሉ ዳሓን ህደሩ ቻው